العشاقات، العشاقات اللوان الغراب غراب غراب غراب، شي لون غريب غريب غريب. اللون اللي هو ما نهضروش فيه، ترابي مفتوح بنا شي داخلين فيه هاد اللوينات، اللوز اللوان تبارك الله، ال turquoise، ال fuchsia، l'orange. قفطان ديالها حتى هو بالترابي، شي بياسه ما نهضروش فيها تبارك الله، تكيشيطه من النوع الرفيع، لبسه راقية وزوينه، اللوينات ديالها كيجيو جميع اللوان. كنهربوا لشي زواقه اللي تكون ما مطلياش، يعني يكون اللوين ديالها غريب. حتى الا لبسات السيدة كتلبس بياسه ناضيه واللوين راقي وزوين. شوفوا ليا الثوب كيدير تبارك الله. الثمن راه الثمن ان شاء الله غنديرها ثمن خيالي. بالنسبة للثمن، الثمن يا ثمن، هاد الزين ليس له ثمن، ما عندوش ثمن هادشي تبارك الله. شوف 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 الزواقات كي داخلين فيها، شوف والمبرة، الحرير الحرير، كنقول لك شي حاجة حريريه. انضو انضو، وكل نهار غنجي لكم الوين اللي غريب. خلينا داكشي اللي مطليعه، الحموره، ها الزروقه، ها الصفوره، بحال هاد اللوينات يكونوا هاربين شوية، يكونوا قلال، حتى الا مشات السيدة تقلب ما تلقاش لوي لابسه على لا او لا. اختاريتي على ذوقك وديتي وخيتي ودخلي فيه اللوينات اللي بغيتي، والمبرة حريريه، شي حاجة ما نهضروش فيها تبارك الله. شهوة شهوة هادشي هادي ما نهضروش، بياسه ناضيه تبارك الله، واللوينات اللي داخلين فيها تا هما عطاها واحد الرونق واعر، بياسه ما نهضروش فيها. راه دابا واحد القضية، راه ماشي كنقول مبرة موجودة، وحنا كنختاروا شي لوينات اللي كيكونوا غراب. كتكون لابس بنادم لابس تكيشيطه مليحة، لابس بوحدو، ما كايناش الطليه، هاد اللوين راه راقي، وماشي ديك المبره اللي كتنسل اولا كتحيد ليها الزواق ديالها، المبره اللي هي شي حاجة ناضيه مليحة، هادي كتبقى من الاخر 1000 درهم. اللي بغات البياسه مرحبا بها، ولكن اللوين راه ناضي تبارك الله، لوين لوز، شوف اللوين كيدير. وكل نهار غندير لوين غريب غريب، دوك اللوان الغراب ما راه كاين ال quantité فيها اللون، ولكن داكشي اللي يعني متداول ملبس. حنا كنختاروا هاد اللوين بحال هكا يكونوا غراب شوية، البياسه كتكون مليحة ناضيه راقية، الزواقه فيها اللي قال هذاك اللوز، شوف الزواق كيديرها، حتى ال demi-soie ديالها تا هو راه واعر، شي حاجة ناضيه في ال demi-soie، ماشي داك ال demi-soie العادي، وعطاها واحد اللون اللي هو راقي. راه ممكن تبدل، يعني الا ما بغيتيش الترابي حنا اخترنا لون الارض، لكن اللي بغيت تختار مثلا فيشيا او تختار ال turquoise، تختار القصبي، راه يجيها ناضي مليح. الزواقه راه هي ترابي، باش اللون ديالها ترابي زوين راقي. وانا اللوين كيدير تبارك الله، العبار 3 المتر على متر و20، باش نكونوا واقعيين، 3 المتر 3.5 على متر و20 ديال العرض، يعني التكشيطه بتجيك تبارك الله مغبره ال talon، شي حاجة مجرورة، تحزمي ديري اللي بغيتي، ماشي داكشي ديال تحنقيزه الماء. وانا البياسه كتجيك تبارك الله ناضيه ومليحه. حنا راه ما عندناش داك الهضرة ديال سميتو ديال البروتوكول، عندنا شعبويين عادي، بنادم باش ياخذ الراحة ديالو في التقلاب، وحتى الا سمع يسمع. هذه هو التواصل ديالنا مع ال client ديالي، حمد الله وشكرتو. ما عنديش دوك التصويرات في الهضرة، راه هادي كنقول لك داكشي اللي كاين وداكشي اللي شافت عينك هو اللي كيوصلك. الى يسر لك الله قطع، الله يجيب السلامة.